السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. إذا إن شاء الله غادي نحاولوا نعطيو التصحيح ديال الامتحان الوطني لسنة 2016 الدورة العادية. إذا نبداو إن شاء الله بالتمرين الأول اللي هو خاص بلي سويت. دونك عطاونا يو 0 هي 2، عطاونا يو ان بلس 1 هي 3 بلس يو ان سور 5 موان يو ان. دونك طلبوا منا أننا نتحققوا من أن يو ان بلس 1 موان 3 هي 4 facteur de un moins 3 sur 2 plus 3 moins n, puis montrer que, ou bien montrer par récurrence que quel que soit n appartient à n, un est inférieur strictement à 3. Donc, نبداو على بركة الله. إذا بالنسبة نبداو أولا quel que soit n appartient à n. Donc نحاولو نحسبو هادشي اللي عطاونا un plus 1 moins 3 égale. Donc un plus 1 moins 3 égale. Donc شنو هي n plus 1 هي 3. دونك نعوض n plus 1 بالقيمة ديالها، ها هي القيمة ديالها. دونك 3 plus un sur 5 moins un ثم غادي moins 3. درت بشكل عادي حتى نوصلوا لهاد النتيجة اللي عطاونا هنايا. يكفي فقط أنني نوحد المقام. دونك المقام الموحد بطبيعة الحال هو 5 moins un. Donc هنايا 3 plus un moins 3 fois, donc moins 3 fois 5 moins un. Donc هنا غادي نشرو، دونك نديفلوبيو هنايا. دونك شنو يبقى لي 3 plus un moins 3 fois 5 c'est 15. Tout moins في moins هي plus ou 3 fois un, donc c'est 3 un. Donc il y a 3 un sur 5 moins un. Donc باقي ما كملناش. donc égal. donc هنايا 3 moins 15 نحسبو شويه هنا. عندي 3 ناقص 15 هي ناقص 12. دونك ناقص 12 و يو ان زائد 3 يو ان هي زائد 4 يو ان مقسومة على 5 ناقص يو ان. دونك 5 موان يو ان تيكالا. دونك انا كتلاحظ انه هنا معمل لينا ب4. ديما كنرجع للنتيجة. دونك حتى هنايا راه عندي عامل مشترك اللي هو 4 نعمل به. شحال يبقى لي هنا 12 راه هي 4 في 3. دونك يبقى لي موان 3 يبقى لي هنايا بلس يو ان سور 5 موان يو ان. طبعا الحال هادشي اللي بغاو نمونطريو. هنا عطاونا يو ان موان 3، هنا عندي موان 3 بلس يو ان. دونك نفسها بقى عندي في المقام تحت 2 زائد 3 ناقص يو ان. إذا فقط هاد 5 نكتبها على شكل 2 زائد 3. دونك 4. هادو نقلب لهم الترتيب باش تكون عندي بحال هادي اللي عطاونا هنا. دونك تولي يو ان موان 3 سور هنايا هاد 5 هادي كتبين على شكل 2 زائد 3. دونك هي 2 نكتبها على شكل 2 زائد 3. هاد 5 2 زائد 3 ناقص يو ان. دونك اللي هي شحال في الأخير هي 4 عامل لي يو ان موان 3 سور. وهنايا عندي الحق ندير الأقواس حيتاش عندي مسبوقين ببليس. دونك 3 موان يو ان. دونك يو ان بلس 1 موان 3 اللي هي النتيجة اللي بغينا نوصلو لها، هي اللي وصلنا لها، هي 4 فوا يو ان موان 3. مزيان. هنايا قال لك démontrer par récurrence que quel que soit n appartient à n, un inférieur à. donc دوزو المرحلة الثانية. montrons que par récurrence que quel que soit n appartient à n, un inférieur strictement à 3. حنا كنعرفو قلنا ان الريكورونس عندنا فيه جوج المراحل. يعني دائما لينيسياليزاسيون ثم ليغيديتي. بالنسبه للينيسياليزاسيون كنشوف ان خص نبين ان العلاقه راه صحيحه بالنسبه لاصغر عنصر في المجموعه اللي عطاونا. هنا عطاونا المجموعه ان، بطبيعه الحال اصغر عنصر في المجموعه ان هو 0. دونك pour n égale à 0 دونك نفيريفيو واش لا بروبريتي اي فري ولا لا. on a شنو هي يو 0؟ يو 0 عطاوها لينا هي 2.
Wesh 2 inférieur à 3. Bien sûr, 2 inférieur à qui est inférieur à 3. Donc la propriété est vraie pour n égale à 1. Donc la propriété est vraie pour n égale à 0. pour n égale à 0. بالنسبة للأصغر عنصر راه العلاقة صحيحة. المرحلة الثانية دونك خصني نفيكسي أولا n دونك سوا n appartient à n. خاصني نفيكسي n من بعد supposer أن la propriété est vraie pour n. Donc supposons que un inférieur à 3. Pour s'inviter d'abord, on a un plus 1 inférieur à 3. Donc, et montrons que un plus 1 inférieur strictement à 3. Donc, on va supposer que un sera من 3 ونبين أن un plus 1 صار من 3. Donc, من هنا من هنا دونك بغينا نبينو بلا ان ان بلس 1 صغر من 3. دونك شنو غادي ندير؟ نحسب فقط الفرق ديالهم. فوالا نحسب الفرق ديالهم ان بلس 1 موان 3. اذا هذا الفرق هذا اللي بغيت نحسبها هو اللي حسبته ديجا، هو اللي حسبت هنا. دونك راه لقيت هذا الفرق داكشي باش عطاونا المونطري في الاول. لقيت هذا الفرق اللي هو شحال؟ دونك اللي هو 4 عامل لي ان ناقص 3 مقسوم على 2 زائد 3 ناقص ان. طبعا الحال هذا الفرق كتهمني فيه فقط الاشاره باش نشوف شكون اللي كبير، واش ان بلس 1 ولا 3. طبعا الحال انا خصني نبين ان 3 هي الكبيره. دونك اشنو سيبوزي انا؟ دونك انا دابخي لا سيبوزيسيون راه عندي ان ان صغر من 3. دونك على حسب الافتراض ديالنا فعندنا ان صغر من 3. دونك اون ان inférieur à 3 ça implique que دونك اش عندي هنا؟ عندي ان موان 3. دونك إلا جبت 3 لهاد الجهة ان إلا جبت 3 تولي موان 3 غتولي صغر من 0. يعني هادشي اللي فوق هنايا دابا هذا اللي فوق صغر من 0. البسط صغر من 0 ضربناه في 4 يبقى صغر من 0. وعندي عاوتاني ان صغر من 3 يبقى خاصني نقطر المقام. هنا اش عندي؟ هنا عندي 3 ناقص ان، ماشي ان ناقص 3 وانما العكس 3 ناقص ان. دونك إلا دي ان للطرف الآخر يبقى عندي هنايا 0 و3 هنايا، وإلا ديتها للطرف الآخر تولي ناقص ان. يعني 3 ناقص ان هي راه كبر من 0. 0 صغر من هذا العدد وبالتالي فراه هذا كبر من 0. إذا هذا اللي لتحت كبر من 0 في بيريود ستريكتومون 0. إلا زدت عليه جوج زائد 2 دونك غيبقى أيضا كبر من 0. إذا المقام راه كله عندي كبر من 0. إذا البسط سالب والمقام موجب، عدد سالب مقسوم على عدد موجب فراه يعطيني بطبيعة الحال عدد اللي هو سالب. دونك يعطيني عدد سالب وندير هنايا كار. علاش لحقيتاش هذا سالب وهذا موجب؟ لأن ان صغر من 3. دونك montrer أن un plus 1 moins 3 montrer أنها صغر من 0. هادشي اش غيعطيني؟ ندي 3 للطرف الآخر تعطيني أن un plus 1 إلا ديتها تناقص 3 للطرف الآخر تولي صغر من 3. وراه هادشي علاش بغيت نوصل أن un plus 1 صغر من 3. دونك هاني وصلت ليها. دونك d'après le principe de récurrence le principe de récurrence. Donc, d'après le principe de récurrence, quel que soit n appartienne à n, un est inférieur à 3, inférieur strictement à 3.